زيد كلاني زرب بيك. باربيلاند، عيط لصاحبك، انا خطفناه. صاحبك مخطوف ومكتف وانت داركم في ميلانو، لما تبانش يخطفوا لك يماك. دوك شنو نحطوا الفيديو تاع صاحبك عيط لك باش تجي تريكلامي عليه. سمعت في حتشوني يماه، انت بارد ونقش، فهمت؟ نحكمك يماك النكاح لك هكذا كي ولا تطيح باليمات ولا نولو كاع نقوش نطيحوا باليمات. صاحبك راه مخطوف، صاحبك راه عندنا، راك فاهم؟ ودوك شوية يدير صاحبك فيديو ويطيح لك parce que سمعت فيه. دوك هي تبان لي خطفوا لك يماك القحبه السكرانه لحديت قياس يماك النكاح لك. كماتهم في زوج. ما نهضروش باش نهضروا، حنا ما نجوزوش نديرو بلاكا ميلانو نقلعو النقش. 200 message بعث لي localisation ما حبيتش تبعتها، شميت موتك يماك النكاح لك هكذا قحفي مولفون. دوك شي نحطوا الفيديو تاع صاحبك الحاج. خوتي تهلاو في روحكم، ولا راجل يبان هكذا يبين لك location ديالو دونيكس. les hommes صاحبي. اللي كاس كاع خوتنا شنو الخفاء من ميلانو دي تي برود الجي صاحبي نكموك.